هاي هشت. لو قال أحد ما لو نادى أحد ما الآخر وقال له هش هشت، هل هذا من المقبول؟ في الحقيقة معظم الناس يقع في مشكلة كبيرة، وخصوصا عندما يسافر من مكان إلى آخر، والسبب يكون عدم معرفة طبائع الدولة التي نذهب إليها أو طبائع الشعب الذي نحن ذاهبون إليه، واختلاف في الثقافات يحدث مشاكل كبيرة عندنا. فمثلا عند الأتراك من الممكن أن ينادي الشخص الآخر كأصدقاء أو كأشخاص يعملون في نفس المجال، زملاء عمل، من الطبيعي أن يقول له هش على سبيل المناداة. لكن عند العرب قد نجد أن هذا الموضوع يعني سيء جدا، مسيء، وهذا الموضوع قد يشعرنا بالإهانة، يعني وكأن الذي أناديه هل هو حمار يقول هش. فهذا الارتباط وهذه الاختلافات في الثقافات، هل يعني أني إذا ذهبت إلى تركيا وقال لي أحدهم هش، هل يجب علي أن أغضب منه أم لا؟ وهنا يأتي الخلاف في الثقافات. الخلاف في الثقافات، هناك خلاف محمود وخلاف مذموم، أو فلنقل بعض الأمور عندما يكون الخلاف فيها جائزا أو عندما يكون الخلاف فيها كبيرا قد نعرضه على أمرين: إما أن يكون خلاف سيء، كأن نقول مثلا أن السرقة بحد ذاتها مذمومة، فلا يأتي أحد ويقول هذا البلد مشهور في السرقة وبالتالي ليس مشكلة أن نسرق. لا، لأن السرقة بشكل عام هي شيء سيء، هي شيء اعتاد الناس عليه جميعا أن يقولون سيء. فلو جاء أحد وقال لا السرقة ليست سيئة فهو خالف الإجماع. لكن عندما يأتي شخص ويقول أنا أفضل أن ألبس اللبس الأسود أو الأبيض أو الفاقع، هذه الخلافات في الألوان وهذا الخلافات في الأمور، لا يأتي شخص يقول لا أنا في بلدي نحن نلبس فقط اللون الأبيض أو اللون الأسود، وبالتالي هذا هو اللون الذي يعطي الجمال ويعطي الأكابرية في الذوق، وبالتالي يجب على الناس جميعها أن ترتدي اللون الأبيض أو اللون الأسود. فإذا الخلاف هنا إنما ينبغي علينا أن نتريث قليلا قبل الإنكار على الناس، وهذا الأمر يعني ليس فقط في الأمور الدينية وإنما في الأمور الدنيوية، وهذا ما نتكلم عنه. فيأتي شخص ويقول لا محمد، يعني أنت تقول أن الخلاف بين الشخصين، أن الخلاف جائز في كل البلدان، وبالتالي إذا ما قام أحد في السرقة في بلد تنتشر فيه السرقة لجاز لنا أن نقول أن السرقة شيء جيد وأنه شيء مختلف عليه، وبالتالي يجوز للسارق أن يسرق في هذا البلد لانتشار السرقة فيه. لكن هنا هل السرقة أجمع الناس عليها في المجمل أنها شيء جيد؟ أو هل الذين اختلفوا، هل الذين قالوا أن السرقة ليست فعلا سيء، ليست فعلا مشين، هل الذين اتفقوا على هذا الرأي هم عدد كبير يؤخذ بهم، أو هل الطبائع البشرية تقبل هذا الأمر بشكل عام؟ إذا ما سألنا أغلب الناس سنجد أن الغالبية العظمى إنما ينكرون هذا الأمر. إذن السرقة بحد ذاتها هي شيء سيء، فإذا هي مخالفة للأديان فنجد أن الأديان جميعها تنكر السرقة، ولا نجد في المجمل أن الأديان تبيح السرقة. وإذا ما أتينا للقوانين أيضا نجد أن جميع القوانين تجرم السرقة. وإذا ما سألنا البشر كطبيعة بشرية وقلت هل ممكن أن السرقة أن تكون شيئا جيد، ففي المجمل سيقول لك لا، ليست شيء جيد. نحن لا نتكلم هنا عن بعض الناس الذي قد يقول لا، وقد يسرق بدافع الفقر أو بدافع الاحتياج الشديد. مع خلافنا في هذا الأمر هل يجوز له أن يسرق أو لا، لكن هذا الأمر قد يكون فيه بعض الخلاف، قد يكون. لكن السرقة بشكل عام نحن نتكلم عن شخص يمتهن مهنة السرقة، أو شخص يمتهن مهنة القتل، أو شخص يمتهن مهنة التجارة في الأعضاء، أو
يعني جميع ما قد نتعرض إليه من المشاكل. فإذا اختلاف الثقافات واختلاف الآراء لا يعني في الضرورة أنني يعني أنقض على الشخص الذي أمامي لمجرد أن الذي قاله يخالف ما تعودت عليه. يجب أن أتأكد هل هذا الشيء هل هو يقصد الإهانة أم هو شيء جائز، هو شيء سائغ في بلده، في ثقافته، في ملته. إذا كان شيئا هو يقبله فهذا ليس بالشيء السيء. طيب لكم مثالا عند الأجانب بشكل عام غير العرب. عندما نقول الأجانب يعني أقصد غير العرب. في الغالب في البلدان تعتمد على البلدان، لكن في بعض البلدان من الممكن أن تذهب إليه في زيارة على سبيل المثال، فهو يسألك هل تحب أن تشرب شيئا؟ فتقول لا شكرا. فتجد أن الشخص بكل بساطة ذهب إلى أو بدأ بالحديث معك أو دخلتم في الحديث ولم يكرمك بأي شيء أو لم يضيفك، لم يعطيك أي شيء. فأنت تقول مباشرة هذا رجل بخيل، ما هذا البخل، ما هذا الشيء الغريب. يعني هو فقط يسألني مرة واحدة ومن ثم عندما أقول له لا أريد أو شكرا هو يعني لم يصدق أن يسمع مني هذا الكلام حتى يتوقف مباشرة أو حتى لا يضيفني أو حتى لا يكرمني شيئا. لكن حقيقة إذا ما ذهبنا إلى هذه الأشخاص سنجد أن من العادات عندهم، من الثقافة عندهم، أنه عندما يسألك هو لا ينتظر منك أن يعني تكون خجولا أو تكون شخصا يعني يجب أن يصر عليك حتى تكون. لا هو مجرد أن يسألك ستجد أن في ثقافته عندما شخص يسأل الآخر هل تريد شرب شيء معين، فإذا الشخص الآخر كان يريد شيئا سيقول له أريد الشاي، أريد القهوة، أريد عصير، أريد ماء. وإذا لا يريد سيقول لا شكرا لا أريد شيئا، فينتهي الأمر. لأن هذه ثقافتهم وهذا ما تعودوا عليه. وبالتالي عندما نأتي نحن بطبيعة العرب عندهم الإضافة كثيرا. نحن نستحي أن نطلب ما شاء. عندما يسألنا شخص هل تريد أن تشرب شيئا فنحن في الغالب نستحي ونقول لا شكرا ولا أريد، لا تعذب نفسك، لا ترهق نفسك، لا تفعل هذا. ونجد الشخص الذي استضافنا يقول لا والله يجب أن تشرب شيئا، لا يجوز، يجب أن يكرمك، لقد أتيت إلى بيتنا، لقد أتيت إلى عملي، كيف لا أكرمك. فنجد الإصرار من الطرفين. فهذه عادة بالنسبة لنا. لكن الطرف الآخر لا يقول، هم العادة عندهم هو يسأل هل تريد ويقول لا وخلاص. يعني هم الأشخاص هم معتمدين هنا على فلنقل الانسيابية في الرأي. يعني هو لا يرى أن الشخص الضيف عندما أتى إليه هو لا يرى أنه يحتاج إلى أن يخجل. الشيء لا يوجد فيه خجل. أنا أريد أن أكرمك فتفضل قل لي ما أريد أن أكرمك. هذه فلسفتهم. فإذا هنا ليس هناك في المجمل خطأ أو صواب، إنما هو هناك ثقافات مختلفة. فإذا ما قلنا هل هذه الثقافة في شكل عام ثقافة سيئة؟ لا. وهل ثقافة العرب في الإكرام وفي الإصرار ثقافة سيئة؟ أيضا لا. فإذن هي ثقافات مختلفة. فلا يأتي العرب وينكر على الأجنبي ولا يأتي الأجنبي وينكر على العرب. هذا الأمر ما نحتاج إلى أن يعني هو ما نحتاجه في توعية أنفسنا عليه. وهذا ليس بالأمر البسيط، إنما يعني هناك الكثير والكثير من هذه الأمور التي نتعرض إليها في ثقافتنا، كما قلنا في مثال المنادى هش أو هذا الأمر. أيضا في كثير من الأمور التي قد نختلف فيها، في أذواقنا في الطعام، في أذواقنا في اللباس، وفي أذواقنا في تسريحة الشعر، وفي الأذواق في متابعة الرياضات أو في الحياة اليومية. الكثير من الاختلافات. وفي الواقع الغالب من هذه الاختلافات لا تستوجب صوابا وخطأ. يعني إما صوابا وإما خطأ، لا تستوجب ذلك، وإنما تحتمل أن يكون الطرفان صوابا. فإذا لماذا نرهق أنفسنا في أن نصدر كلامنا على أنه الصواب ومن يخالفنا على
ومن يخالفنا إنما هو مخطئ مخالف يجب تصحيحه. هذا الأمر. إننا نحن نتكلم عن الأمور الظاهرية، الأمور التي اتفق عليها الناس، الأمور التي لا يختلف أمر فيها، لا يختلف كما قلنا، لا يختلف شخصان على أن السرقة أو القتل أو التجارة بالأعضاء أو اختطاف الأطفال، هذه أمور لا يختلف عليها عاقل أنها خطأ، لا تقبلها فطرة الإنسان ولا يقبلها الأديان ولا تقبلها الأخلاق البشرية ولا يقبلها الإنسان. فعندما تسأل البشر في الغالب إلا أن يكون يعني أشخاص لربما يريدون ممارسة هذا الأمر، لكن في المجمل لا تسأل شخص ويقول لك من الجيد أن تختطف طفل. هو اتفاق نعم، فهذه الأمور نعم فيها الصواب وفيها الخطأ، لكن لا ينبغي لنا أن نجبر أشخاصا على رأينا لمجرد أننا تبنينا هذا الرأي، وخصوصا أن الرأي إنما تبنيته بناء على ثقافة أنت عشت فيها، ولدت فيها، اكتسبتها من عائلتك أولا ومن مجتمعك الذي تقيم فيه ثانيا، لربما كانت من الثقافات الموجودة في الدين. هذه الثقافات التي اكتسبتها هي ثقافات لو ولدت في مكان آخر هل ستكون ثقافتك مثل هذه الثقافة؟ لا. أفكارك هل ستكون مثل الأفكار عندما ولدت في عائلتك التي ولدت فيها الآن أو في بيئتك التي موجودة فيها الآن؟ لا. ستجد أن بعض الأمور فقط قد تكون نعم متوازية، وهذا الذي نتكلم عنه، أن الفطرة الأساسية موجودة، ولكن في معظم الأمور لا تجد الفروقات. وهذا من حتى عندما نأتي ونقارن تجد هذا الأمور في المقارنات بين على سبيل المثال عندما نقول في الرياضة، عندما نقارن بين برشلونة وريال مدريد، فريقان قويان عريقان، ولكن عندما يصبح الأمر تعصبا نجد أن جماهير أحد الفرق ينكر على الفريق الآخر أنه فريق جيد وأنه فريق قوي، وتأتي يهاجم وأنتم غشاشون وأنتم تقومون برشوة الحكام وإلى آخره، ونجد نفس الاتهامات. الغريب أن عندما تتابع الفريقين وجماهير الفريقين وأتباعهم، والآن سيغضبون مني ولكن هذا الواقع، عندما تجد المتعصبين منهم تجدون أن الفريقين يكينون بنفس المكيال ويتهمون أنفسهم بنفس الاتهامات، فهذا يتهم جماهير ذاك بأنه يتهمون فريقهم بأنه يقوم برشوة الحكام وما إلى ذلك، والآخر أيضا يتهم الأول بنفس الاتهامات. لماذا؟ لأن الأمر تعدى مرحلة العقل، تعدى مرحلة المنطق، تعدى مرحلة الأشياء. نعم الفريقان قويان، لا يحتاج ذلك الأمر، كما قولنا سامسونج أو آيفون أيهما أفضل. عندما نتكلم عن أحدث نسخة من الآيفون وأحدث نسخة من السامسونج وفي الفئات العليا ونقارنها مع بعضها نجد الخلافات بسيطة جدا بينهما، من الصعب أن نقول هذا أفضل من هذا. الاثنان جوالات ممتازة، جوالات ليس فيها أي تضارب مشاكل. كذلك الأمر عندما ينطبق هذا الأمر على الحياة اليومية. الحياة اليومية مليئة بهذه الخلافات وبهذه النقاشات. وفي الختام أعطوني آراءكم في التعليقات، هل اختلاف الثقافات فيما بيننا لا يوجب أن يكون أحدنا خاطئا، أم يجب أن يكون أحد الطرفين خاطئ وأحدهما على صواب؟